لحد الان حنا رانا باقيين في الفريق، حنا كلجنه مؤقتة وانا بصفتي رئيس على الشركة الرياضية. حنا ما نتخلاوش عن الفرقة ديالنا الى حد انه المكتب الجديد كما يقولوا راه يصاوب المسائل ديال الادارية القانونية باش ان شاء الله نسلموا له الفريق ديالنا ان شاء الله. وبالنسبة للتسيير ديال الفريق كما جرت العادة، حنا ما تخليناش عن الفريق ديالنا، سواء مع الزمامره او مع الفتح غدا ان شاء الله، وحتى الرجاء ان شاء الله، وحنا مع الفريق ديالنا ان شاء الله. الجماهير انا كنطلب منهم، كيطلبت منهم ويلا في الهضرة ديالي، انهم خصهم يجيو لل terrain ويعمروا ال terrain. الفريق ديالنا خصو 3 points، الوجود ديالهم غادي يعطي واحد الحماس كبير للفريق ديالنا، والفريق ديالنا محتاج لذاك الحماس. احنا ما كرهناش نشوفوا ال terrain مملوء على جميع الجوانب ديالو ان شاء الله، ونتمنوا ان شاء الله باش تكون 3 points ان شاء الله. وحنا مع الفريق والحمد لله، والفريق ديالنا راه بدا بالنتائج الايجابية، ونتمنوا له الاستمرارية ان شاء الله. انا راه الاشارة ديال الاخوان في المولوديه، اي مكتب كما جا، انا الاخوان ديالنا وراهم اصدقاء ديالي، وهنئتهم وهنئت الاخ زندافو، وكنقول لهم وقلت لهم déjà، قلت لهم انا راه الاشارة ديالهم، انا نهار يدقوا عليا بقاوني موجود، ولا شفت خصاص في المولوديه انا ندخل بلا ما يدقوا عليا. ومرحبا، ونتمناو 3 points ان شاء الله، اللي يهمنا هو الفريق ديالنا هي المولوديه الوزيه ان شاء الله.